إذا وعلى امتداد السنة نقلنا لكم صورا وأحداثا رصدت بجهد كبير من صحفيين، وانتقينا منها على حين غفلة الطريف والعثرات بكل عفوية. عام سعيد للجميع. اخويا اخويا على طويري فزعنا الطيار. الله اكبر. بنت زاير هنايا كيفاش؟ في كيل الزيت. والله ما تحسب. استغفر الله. كون غير جيت هكذا. ومن بعد ملاقا حكان فاشو حكان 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 امي فوكان qualité la qualité des relations. امي تضحكوا عليا كي نهضر عربية. انا ني sérieuse. ربي يبارك فيك. le off هذاك تاع هدايا طويل quand même شوية. دقيقة الشمس قتلتني. قال لك نقص شوية décollage. Cette ferme qui هكذا هكذا Good يلا. شغل نجي نمشي، شغل حبيت نجي ندير un pas ونجي. تؤكد فيها الجزائر. عاود عاود. بتحقيق كل لا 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 لا. الثلج ثلج بزاف. البحر الميت، حورية جرجار مبعوث التلفزيون الى عمان، enfin العودة.